ايوا ناري قلبي بدا كيضرب. اوف. I love Morocco، ولكن ما عرفتش كل مرة الحياة غادا بيا القنت، هادشي اللي عطا الله. Hi، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الامور هي هذيك. كما قلت لكم الفيديو هذا ان شاء الله يكون فيه بزاف ديال الحاجات خصني ندير. اهم حاجة خصني نقول لكم هي انني مسافرة. فينا نسافر؟ هانتوما غتشوفوا. غنمشي دابا لعند البنات الصالون نسلم عليهم ومن بعد نقول لكم فين انا مسافرة. خديجه، بسلامه عليك خديجه. تهلاي في راسك اختي وفوليدي. يحفظك الله يحفظك، انت تهلاي في راسك بزاف. ضروري ضروري. تهلاي في راسك، تهلاي في راسك. كلشي غتهلا بربي. راجلك كلشي وعقل على تعرفك وليداتي، ربي يخليك. صافي معاك، صافي شنو عرفت. مرحلة عصيبة ديال الخدمه. وهي الكلام. هادو الفتيات ديالك. صافي يا غاده، سلام يا ربي. عرفتوا البنات بقاو فيا بزاف. جات الوقيته اللي خصني نتحرك فيها، صافي غنمشي. ما سخيتش بالبنات، ما سخيت حتى شي واحد الصراحه، ولكن هادشي هذا اللي عطى الله. ماما تبعاني حتى هي وداكشي باش يرجع معاهم فينا، حيت فينا ما غتمشيش معايا، ما تمشيش معايا حيت انا غنمشي غنبدا حياة جديده، غنبدا راكم عارفين، غنبدا حياة جديدة وداكشي. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وهي تبقى مع ماما، غتبقى هي تربيها، اتهلا فيها. اصلا ماما مولفه فينا، اصلا ديما جايبين زعما ماما جايبينها دائما تقابل بنتي. بالنسبة لاشيل داركت مع الوقت وداكشي، ما قدرتش انني نقاد له الوريقات ديالو في الوقت، ولكن غنمشي وغنولي نرجع من موراه. mais فينا غتبقى دائما مع ماما. باش نقول لكم الصراحة ما كنتش عارفه راسي واحد النهار يجي وغنقول لكم راه انا غنعاود نسافر ونمشي عاوتاني نشوف الحياة في قنت اخر في هاد الدنيا. ما كتعرفش راسك فين غادي فين جاي. اريدك ماما، شنو خصك؟ انا خصها ماما، ياك خصك ماما. قلت لكم ما كنتش عارفه راسي غنسافر وغنبدا عاوتاني حياة جديدة في قنت اخر. البنات ديال الصالون داروا لي البارح الحنة. صراحة بكينا وما سخيتش بيهم، هما راه بحال خواتاتي، عارفه ما يشوفوا هذا الفيديو كنقول لهم كنبغيكم بزاف بزاف وما دوزناش قليل. شحال من حاجة زوينة دوزناها، ولكن دائما ان شاء الله نبقاو مجموعين. وكنقول ماما وخوتي وكل شيء، ماما جات معايا باش ترجع فينا واشيلا تهلا لي فيه حتى نعاود نرجع موراه، وفينا bien sûr حتى هي تهلا فيه. عارفاكم مصدومين حيت انا غنخلي بنتي وغنمشي، ولكن صافي بدات انا حياة جديدة. حتى هي ان شاء الله ربي يسهل عليها، وغنبقى زعما نجي عندها دابا وساعة ونبقى نشوفها ونجيب لها les cadeaux وداكشي، غتكون فرحانة. صافي ماشي ضروري تكون معايا. تبعاني الطريق طويلة من كازا لميامي، من ميامي عاوتاني الطيارة وحده اخرى. المهم قصة طويلة المدى. عندي بزاف ديال ال bagages حيت نستقر، donc عندي بزاف ديال الحريره. طوموبيلتي غنخليها يلاه شريتها. المهم باش تعرفوني راه والله العلي العظيم ما كنت عواله انني غنمشي لشي بلاد اخرى. وشوفوا اخوتي ومستعدين للمغامره، ويلا نوضوا جمعوا لي راسكم دابا تشوفوا لحظات الوداع بيني وبين فنا وبين خوتي. ايوا ناري قلبي بدا كيضرب. اوف. I love Morocco، ولكن ما عرفتش كل مرة الحياة غادا بيا القنت، هادشي اللي عطا الله. بنتي عزام هما غاديين باش يسلموا عليا، كلشي جاي. ما سخياش، ولكن ما عندي ما ندير. اش غندير؟ عرفتي الهضرة سالاتني. حبيبه الزبيده ولا سيله. Yes، سلمى وخديجة كيسلموا عليك بزاف، قالت ديري لينا فيديو. استنى حبيبه، انا نمشي بحالي يا مامي، نمشي بحالي حبيبه. ولا ماشي دابا. نمشي بحالي يا ماما، بسلامة عليك. تمشي معايا؟ ما نقدرش يا حبيبه نديك معايا، ما نقدرش يا حبيبه. Bye bye. استنى حبيبه، انا نمشي بحالي يا مامي، نمشي بحالي حبيبه. ولا ماشي دابا. نمشي بحالي يا ماما، بسلامة عليك. تمشي معايا؟ ما نقدرش يا حبيبه نديك معايا، ما نقدرش يا حبيبه. Bye bye. من يمك، واش كاين شي واحد كيخلي ولادو؟ واش كاين شي واحد كيخلي نديروها في بنتو؟ La poussière. واش كاين؟ طبعا انا كنضحك معاكم. واش كاين شي واحد كيخلي بنته كيمشي للميريكان؟ واش انا مأدبة؟ الله. مسكينه تبكي. واش انا ما سمحتش في المش ديالي المرة اللي فاتت، دابا ما نقدرش نسافر بهم بجوج الصراحه. ما سمحتش في قطي ودابا نسمح في بنتي. واش الحب هذا؟ الحب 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 الحب. بسلامة آسيا، بسلامة. قل لها بسلامة، بسلامة ماما. Bye ماما. حشمانة، حزينة حزينة. يلا سارة. ندخل معاه. حقا سارة تدخل معايا. آسيا bye bye، السلام عليك اختي، تهلاي في راسك بزاف. صافي، يلا مبارك مبارك مبارك. السلام عليك اختي. انا ماما كنسلم ماما. سلام. سلام، تهلا، bye bye. يسرا سلام. دير لك انا. شي تعنيقة طويلة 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 وكبيرة كبيرة. Bye bye. معايا ضروري سارة، تهلا. كونوا هانيين على بيكم. Bye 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 bye. ما بكيتي يا اختي ما والو. يلا بسلام. ايوا حنا واقفين غاديين، الصف طويل جدا. كنا غاده ب American girl ديال كنت حتى المهم هاد اللبسه، هاد اللبسه اللي لابسه والله تغلى من هاد اللبسه اللي لابسه انا. اما هادي شوفي حبيبي. نعيدها. No مامي، I love you، I love you. فين I love you ديالك؟ تنطلعوا l'avion حبيبه ونحيدوها، ماشي دابا، pas maintenant. ايوا طلعنا للطياره. اش غنقول لكم اخوتي، الطريق شحال داز طويلة طويلة طويله، ما يمكنش. هنايا كنا راه باقي ما بدينا كنعياو. فنا درت لها les dessins animés وداك الشيء عجبها الحال. انا جاني النعاس وانا مولفه كنمشي في الطيارة بوحديتي في هاد les destinations طوال، وما لقيتش كيفاش ندير نتجبد. هي مسكينه نعست لي فوق ركابيه، ولكن كنت فرحانة بها وعجبني الحال. عرفتو راه انا كاسه كندير المونتاج الفيديو كنقول ويلي كيفاش قدرت نقول نخلي بنتي، انا راه مرتبطة بها واحد الدرجة كبيره، impossible نخليها. واش كاين شي واحد يخلي الكبده ديالو؟ فنا راه هي انا وانا هي فنا، impossible impossible. المهم حاولت نتلاها في هذا الفيلم باسل وظهري ضرني. واحد السيدة مسكينه حدايا، مرا كبيرة ف l'âge، كتعاود لي وتعاود وتعاود وكنت دايرة على خاطرها. المهم نهار كانت بقات لي 2 سوايع ونص وشي شويه، مشيت للطواليت حاشاكم. فنا درت لها les couches ما باش ما تجيش كاع للطواليت توسخ ولا شي حاجه. وتا انا والله راه ما كنستعملوش، كنجي غير كنترفريشا شي شوية هكا بالماء ولا هادي وصافي، كيطلع لي شوية ال moral. كنفكر في الطريق وكنفكر في شنو تابعني وكنفكر في la responsabilité ديال فنا. ماشي سهله، حتى شي حاجة في الحياة ما سهله. المهم هو ان الانسان يكون كيبغي الاشخاص اللي جالس حداهم واللي عايش معاهم، هذه هي اهم حاجة في الدنيا. اي حاجة كتهون حدا هاد الشيء هذا الزوين اللي كاين في الحياه. اي حاجه، العيا كيهون والحياة كتزيد. المهم اننا نكونوا فرحانين حتى الناس اللي كنبغيوهم وكيبغيونا ديال بصح. المهم احنا وصلنا لميامي. الطيارة ديالنا اللي كانت من ميامي لاورلاندو ما كايناش. فينا اجي حبيبه، اجي مامي، اجي، attention attention. ما عرفتش يا bébé، يلا viens اجي. قلت لكم الطيارة ديالنا مشات، الطيارة ديالنا مشات حيت Royal Air Maroc طلعت طارت معطلة بزاف من كازا. ايوا طرات لي واحد الحاجة مع فينا. المهم هذا ال bagage هذا كامل وفنا معايا، وانا طرات لي واحد الحاجة مع فينا، كنت نطيح وهي تبقى شابره فيا باش ما نطيحش. زعما سحاب المسكينة تقدر، طاحت معايا ما بكاتش، كتقول لي maman ça va. عرفتو جابت لي البكيه من الصباح وانا نتنخصص. ودابا غنمشيو في Uber حتى لاورلاندو. تخيلوا الحبيبه، شكون كيدافع على ماما وشكون اللي كيخاف على ماما؟ اجي اجي يمك، اجي اجي فنا. ها هو جا، ها هو جا، ها هو جا. شكون اللي كيخاف على ماما؟ شكون اللي كيخاف على ماما؟ الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، الله يرضي. كنزة. l'ascenseur. شكون جا؟ شكون اللي كيخاف على ماما؟ شكون اللي كيخاف على ماما؟ حب شوف، الله يحفظك يا ربي، تحفظك يا ربي وتنجيك يا ربي من كل شر يا ربي. ايوا دابا المشكلة هي فيها الجوع، ودابا 3:30 الصباح غنوصلوا لاورلاندو، قل 4 سوايع من ميامي لاورلاندو. المهم الله يدينا على خير وان شاء الله لقيت شي حاجه. je sais je sais، كتموت بالجوع. ايوا ركبنا مع السيد في الطاكسي، مسكين ظريف بزاف، Uber من فنزويلا. جمعنا انا وياه شوية هنايا، جابنا لواحد البلاصة فين ناكلو. كلينا دغيا دغيا الصراحه، غير داكشي خفان زربان حلو، وانا ما عزيزش عليا ناكل الحلاوة في الصباح. المهم فينا سخفانه بلعيه، ركبنا عاوتاني شدينا الطريق، هي نسات شابه ناس مع راسها. المهم الطريق كاملة وهي ناسات الطريق كلها، وعليها ملي وصلنا وحرام واش نعسات، بقينا حتى الليل الغد ليه عاد نعسنا. ايوا بدينا كنقربوا شوية شوية لاورلاندو. اورلاندو الصراحة مدينة زوينة بزاف وعزيزه عليا، كتعجبني بزاف من شحال هادي، و surtout انها هي المدينة الصراحة اللي مزيانه للوليدات الصغار، كيلقاو ما يديروا فيها بزاف. ايوا باقين كنضربوا في القدرون كما كيقولوا، شادين الطريقيه، راه خامره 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 مسكينه. ايوا يلا وصلت KO لواحد الدرجة ما يمكنش تخيلوها. انا دابا في الدار وصلت، راجلي مسكين مشى يجيب لنا ما ناكلو. دابا الدار باقا قرعه خاويه. انا نوريكم هكا ولا ما نوريكمش؟ خليكم حتى الفيديو الجاي باش تشوفوا الدار وتشوفوا شنو ناقص وشحال من حاجة نديرها. نبقى غادا معكم série ديال الدار شوية بشوية بشوية تتقاد كامله، حيت بقى جديده. bon شنو اخر؟ نشارك معكم حاجة وحده، هي انني فرحانة بزاف بزاف ومتحمسه بزاف les vidéos اللي جايين، وما عنديش دابا الجهد، mais ان شاء الله يا ربي فيديو جاي تلقاوني شوية صح. دابا ندوشو ونعسو نرتاحو شويه، ناكلو ونعسو نرتاحو شويه. انا نشارك معكم واحد المنظر واعر زوين en face معايا، عجبني بزاف بزاف في هاد الدار، وهو السبب باش انا عجبتني هاد الدار. يلا شوفي اختي. وغنشارك معكم حتى شنو جبت معايا من المغرب، حيت جبت معايا، ما جبتش معايا الحوايج بزاف، داكشي قليل اصلا، ما بقاوش عندي حوايج بزاف. جبت شوية الحوايج ديالي، شوية الحوايج دفنا من بعد ان شاء الله ونشريو، ولكن جبت معايا بزاف ديال التخربيق. هذيك التخربيق غتشوفوه معايا في الفيديوهات الجايين. عرفتوا السبب ديال هادشي شنو هو؟ هو ان ال vol اللي كان ما بين كازا وميامي دار ال retard، درنا حتى 9. الحاجة الثانية هو انني ملي وصلت قال لي راجلي نجي موراك، قلت له انا لا راه على ال vol. اللي وصلت ما لقيتش ال vol، ال vol حتى 8 الصباح، وانا باش نبقى جالسة في ميامي في المطار ديال ميامي. الناس اللي كيعرفوا واحد اللعيبة، عرفتوا واحد الحشرة ما عرفتش شنو سميتها، المهم دايرة بحال عندها رجله طوالين ومدليين كيديروا بحال هكا. المهم هذيك ما عرفتش منين دخلت، وكاين هنايا داك ال grillage. المهم اللي بغيت نقول لكم هو انه قال لي نجي عندك، انا قلت له بلاش بلا ما نبقى نتسنى، ايوا خليك جالسة انا جاية وصافي، تسخسخات تسخسخ صافي، وانا نسخسخ ساعة وصلت لقيتو مسكين حتى هو مسخسخ ما نعش بقى بالو معانا صافي. المهم دابا هادشي، المهم ها هما ال bagage ديالي يلاه حطيتو، كنجبد الفنه الحوايج اللي ندوش له ونلبس له وداكشي. la vidéo الجاي تشوفوا الدار كيفاش كانت وكيفاش ان شاء الله نبقى نقادها شوية بشوية وصافي. هادشي اللي كاين، وانا فرحانة بزاف بزاف حيت رجعت اليوتيوب، وان شاء الله يا ربي نكملوا الفيديوهات. دابا هاد الفيديو هذا داز كرفس ديال بصح. اجي فنه فنه، اجي اجي مامي، اجي اجي نديرو bisou ات لطاطاوات. viens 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 viens، بشعك الكوكا ديالي، viens viens. Coucou. قول لهم I love you. I love you.